دونك المهم غادي نكملو ان شاء الله. عندنا هاد البي دي اف اللي سيرت لكم البارح راه شفتو ياك؟ شنو الأستاذ؟ هذا انيسياسيون اون ريزو فيه بزاف. دونك غادي تبداو تقراو داكشي الاول راه ما صعيبش بزاف. دي ديفينيسيون فهمت شي حاجه نقدر نعاود نشرحو. الحاجه اللي خصنا نقراو دابا بعدا ضروري عاد باش نكملو هي لادريساج. دونك غادي نمشيو لادريساج الصفحه. دونك غادي نزيدو هي هادي لادريساج. شفنا لادريس اي بي وداكشي هضرنا على هاديك المره ياك؟ هضرنا عليه الأستاذ. دونك قلنا كتكون من 32 بت ها هي. دونك هنا 32 بت وكتكتب على شكل 4 ديال لي بارتي. كومبيناسيون بوان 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 وكتكتب ديسيمال. هي كتكتب ديسيمال يعني بالارقام العاديه من 0 حتى 255. كل بارتي كتكتب على هكاك. وشفنا بانك كتكون لا بارتي ريزو ياك ولا بارتي ماشين نيت اي دي والهوست اي دي. شفناهم. لا بارتي ريزو هي اللي ما كتبدلش ياك؟ ديجا هضرنا على هادشي. ولا بارتي ماشين كتكون عندو لا بارتي ماشين ديالو ياك؟ واخا هضرنا على هادشي وشفنا وشكون اللي قلنا نعاود نعرفو لا بارتي ريزو ولا بارتي ماشين. قلنا شنو كنستعملو هداك اللي قلنا شنو هو الماسك. هضرنا على الماسك. الماكادريس. لا الماسك 200 هذيك 255. دونك هضرنا على هادي. قلنا هاد الماسك هو اللي كيحدد لنا لابارتي ريزو ولا بارتي ماشين. لا بارتي ريزو كيدير في المقابل ديالها واحد وفي لابارتي ماشين كيدير المقابل ديالها زيرويات. هضرنا على هادشي. اوكي دونك ما عرفتش متبين معايا ولا لا؟ ياك متبين معايا؟ متبعين أستاذ متبعين. واخا راه الصوت شوية متقطع ولكن ماشي مشكل. واخا واخا ماشي مشكل. نحاولو نشوفو الاخرين. ما عرفتش كيسمعوني ولا لا. شكون اللي معايا؟ زكريا. انتم اخرين انا لي كلاس كاين في زادريس. كاين لي كلاس الانواع ديال لي زادريس. كاين كلاس A وكلاس B. كاين كلاس A وكلاس B وكلاس C وكلاس D و E. بحال كتقول انواع ديال لي زادريس اي بي. يعني كاين الA والB والC والD والE. دونك كيفاش كنعرفو حنا لا كلاس؟ الا عطاك واحد لادريس كيفاش تعرف انت بان راك تنتمي لكلاس A؟ كيفاش غادي تعرف؟ انطلاقا من هذيك لابارتي الاولى اللي على اليسار. كما قلنا لادريس اي بي مناش كتكون 4 لي بارتي كنفرقو بيناتهم بالبوان ياك؟ هذيك اللي على اليسار كاع اللي على اليسار الاولى
هي اللي كتعطينا اش من النوع ديال لادريس، هي اللي كتعطينا النوع ديال لادريس. الا كانت ما بين الا كانت ما بين 1 و126 اه يعني راه كلاس A. كنهضر على لابارتي الاولى اللي على اليسار، ياك متبين معايا؟ اه متبين وإلا كانت ما بين 128 و 191 راه كلاس B. وإلا كانت ما بين 192 و 223 كلاس C. وإلا كانت ما بين 224 و 239 كلاس D. وإلا 40 حتى 255 كلاس E. صافي. صافي. يعني إلا عطيك واحد لادريس إلا عطيك واحد لادريس واش من كلاس خاصك دير نورمالمون خاصك تشوف باش غادي تعرفها بأن كلاس A ولا B ولا C. واش خاصك تشوف هذيك لابارتي الأولى اللي على اليسار، ياك؟ يعني نعم نتوما خصكم تكونوا حافظين هاد الأرقام، هاد لي بلاج هادو تكونوا حافظينهم باش فاش يعطيك شي أدريس كتعرفها شنو كلاس. متفقين؟ متفقين. واش كيعني هاد البيت دو بافور هذا، البيت دو بافور هنا 2 0 كلاس A 0 هنا 1 0. نورمالمون قلنا لادريس اي بي راه كتكتب بالبينير نورمالمون، يعني سي كيشوفها بالبينير، ياك؟ وحنا باش كنسهلو الامور كنديروها ديسيمال. دونك الا عطاك ادريس بالبينير، الا كانت بالبينير دونك الا كانت في اليسار باديه بزيرو، الا كانت باديه بزيرو راه كلاس ا نيت، راه نيشان كلاس ا. وإلا كانت باديه بواحد زيرو راه كلاس بي. هادي ماشي عشرة هنايا، هادي واحد زيرو بالبينير زعما. يعني الا كانت باديه في اليسار كاع بواحد زيرو شي حاجه راه بي. وإلا كانت باديه بزيرو شي حاجه راه ا. وإلا كانت باديه بواحد زيرو راه سي. وإلا كانت باديه بثلاثة واحد زيرو راه دي. وإلا كانت أربعة واحد زيرو راه او. ياك مزيان معايا؟ وي. يعني باش كنعرف انا واش كلاس ا ولا بي ولا سي، يا اما بهاد لي بلاج الا كانت بالديسيمال خلاص كتكون غير بالديسيمال في الغالب في لي زيكزارسيس، يعني كيعطيونا غير بالديسيمال. يعني هاد لي بلاج خصكم تحفظوهم. سينو الا كانت بالبينير خاصك في داك البيت الاول اللي على اليسار كتشوف الا كان زيرو راه ا، الا كان واحد تبعو زيرو راه بي. وانت غادي بحال هكا، يعني حتى هادو كيوريونا لا كلاس. ياك فاهم معايا؟ وي. تبع مزيان. الحوسة. دونك هنا كلاس A و B و C هما اللي كنستعملو بزاف، يعني عندنا A و B و C هما اللي كنستعملوه. هاد D كتستعمل في الملتي كاست. مازال غادي نشوفو هاد الملتي كاست، يعني فاش كتبغي تصيفط المجموعة ديال البيسيات في نفس الوقت كتستعمل هاد D. ولكن قليل فاش كنستعملوها حنا. المهم غادي نعاودو نهضرو عليها. وهاد او كتستعمل في لا ريشيرش، يعني فاش كيديروا الابحاث ديالهم وداك الشيء باش يطوروا الريزو كيستعملوا هاد ولكن حنا كنستعملوا في الخدمه وفي القرايه في الغالب كنستعملوا ا ولا بي ولا سي. غادي نشوفوا من بعد الفرق بيناتهم، يعني ا و بي و سي الفرق بيناتهم. هضرنا على لابارتي ريزو ولا بارتي ماشين، ياك؟ دونك وي. لابارتي ريزو تكون فيها يعني بارتي وحده ولا جوج ولا ثلاثة، ياك؟ ولا وي. على حسب كل مرة حسب. على حسب. هذيك على حسب يعني إلا كانت كلاس A، كلاس A راه ديجا هضرنا على هادشي في آخر مرة، ياك؟ إلا كانت كلاس A كتكون فيها غير بارتي وحدة، غير بارتي وحدة. يعني الماسك ديالها غادي يكون هو 55.0.0.0. هذاك هو الماسك ديالها باغ ديفو، يعني 255.0.0.0.
جبت يعني 255 هي واحدة، يعني البارتي الأولى فيها وحدة ديالك، يعني كيعني بأن هذيك البارتي الأولى هي البارتي ريزو، هي اللي ما خصهاش تبدل، ياك متفقين معايا؟ لا كلاس بي هي ما فيهاش بارتي وحدة، في البارتي ريزو ما فيهاش غير واحد، هي فيها جوج ديال يعني ديك البارتي الأولى والجوجة، يعني شحال غيبقى لابارتي ماشين شحال غيبقى ليها إلا كانت لابارتي ريزو فيها جوج، شحال غيبقى لها ديك الأخرى، شحال في التوتال كاينة لادريس اي بي، شحال فيهم بارتي في التوتال؟ 4. 4. دونك إلا كانت لابارتي ريزو فيها جوج، شحال غيبقى لابارتي ماشين؟ جوج. ياك. دونك غادي تكون هي 255.0.0، هذا هو الماسك ديال بي غادي يخدم. كلاس أ قلنا فيها غير وحدة، يعني وحدة لابارتي ماشين غيبقى لها 3، علاش كنديرو 255.0.0. كلاس سي لابارتي ريزو ديالها فيها 3، هي فيها 3 يعني 255.255.255.0 ياك تفهم معايا؟ وي. هادو الماسك خاصكم تحفظوهم، يعني خاص تعقل عليهم، كتبوهم دابا تكتبوهم عاد تضربوا هذا بحال غادي ترسمو غتزيدو هنايا بواحد البلاصة سميتها الماسك، وغادي ديرو بحال شكون هو الماسك ديال قلنا شكون هو؟ شكون يقدر يقول؟ قلتو غير قبيله، شكون هو؟ الماسك كلاس شنو هو الماسك ديالها؟ هو شحال فيها من بارتي قلنا؟ شحال فيها من لا بارتي شحال فيها من بارتي؟ المقادير لا البارتي ديالها شحال فيها، هي وحدة ولا جوج ولا ثلاثة ولا أربعة؟ لا قلنا هي وحدة، هي فيها غير وحدة، دونك الماسك ديالها غادي يكون هو 255.0.0.0 صافي. وي. بي غادي تكون فيها جوج، هي دايما كتكون فيها جوج، يعني شحال غادي يكون الماسك ديالها؟ 255.0.0. وهي هذيك كلاس سي فيها ثلاثة يعني غادي يكون الماسك ديالها 255 يعني هذوك الماسكات حتى خصكم تحطهم، يعني باش نقول لك الماسك ديالها تقول لي 255 ثلاثة زيرويات، باش نقول لك بي تقول لي جوج 255 جوج زيرويات، باش نقول لك سي غتقول لي ثلاثة 255 وزيرو، هادو خصهم يكونوا محفوظين. فاش نعطيك الادريس بحال الا عطيتك الادريس 192.168.0.0 وقلت لك اش الادريس هادي اش من كلاس 192.168.0.0 اش من كلاس هادي؟ الرقم الاول هو 192، دونك اش من كلاس هادي كتكون؟ كاين واش في الأ ولا واش في الأ ولا البي ولا السي؟ كتبان لكم هذيك كتبان لكم البلاج ياك؟ لا ما كتبانش السيدان عندي وي.
واخا دونك راه هي كاينه في السي 192 كاينه في السي واخا حتى نديرو يبان لكم هذاك الشيء. المهم فهمتوا شويه هادشي اللي قلت ياك؟ وي وي. واش وي كيبان لكم بي دي اف ياك؟ لا ما تيبانش، لا وي حتى لي ما تيبانش. حتى واحد ما كيبان ليه. لا ما كيبانش الاستاذ كاع داك السكرين ديال البيسي ما كتبانش كاع. كانوا خاويه. خويا داك البي دي اف تما لا ما تيبانش كاع. ما كتبانش كاع ليكرون ما كيبان والو، ما كانش كاع الصوره. واخا كانت كتبان قبيله ياك؟ وي في الاول وي في الاول كان واخا انا نديرها ديال 14. دابا كتبان دابا لا مزيان مسهل. مزيان. وي دابا وي دابا وي. كتبان دابا. دابا وي دونك قلنا وي. الا كانت إلا عطيتكم واحد الأدريس بحال 172.25.0.1 172.25.0.1 هادي كاش من كلاس غتقولوا لي؟ اش خصكم تشوفوا الرقم الاول ياك اللي هو 100 اللي هو 172 لاش كينتمي واش الأ ولا بي ولا السي 172 لا 172 الأ صح كلاس ا 72 لا الأ واش فيها 172 راه فيها من واحد حتى 126 172 كينتمي الأ البي لاش كينتمي لبي يعني هذيك راه كلاس بي دونك إلا عطيتك 172 25/01 راه هذيك راه كلاس بي ياك وي وإلا عطيتكم 201.0.6.7 201.0.6.7 شكون هي شنو كلاس هذيك كلاس سي. سي تري بيان ياك كلاسيك. فهمتي كيفاش دابا ياك يعني كتشوف دابا إلا عطاك شي ادريس وقال لك اشنو كلاس كتشوف داك الرقم الاول ديالها خصك هادو تكون حافظهم هادو راه ما غاديش يعطيوهم لك في الامتحان خاص تكون حافظهم يعني فيها من 1 حتى ل 126 البي من 128 ل 191 والسي كذلك لابلاج ديالها هي هادي والدي هي هادي والأو هادي كاين شكون اللي كنستعملو بزاف الأ والبي والسي هاد الثلاثة الأولى هاد الدي و ما كنستعملوهمش بزاف دي قلنا الملتي كاست فاش كتبغي تصيفط المجموعة ديال البيسيات والأو كيستعملوها في لا غوشيرش الأبحاث حنا ما كنستعملوش بزاف هادو دي نقدروا نستعملوهم مرات ولكن لا كنستعملوهاش شفنا الماسك ديال او بي و سي هضرنا عليه ياك باغ ديفو ياك هضرنا عليه شكون هو الماسك ديال الأ قلنا 255.0.0.0 اي بيان وديال البي شكون هو 255.255.0 هي هذيك والسي 255.255.255.0 طيب ما هي هذيك سي بون مزيان كيبان لكم بي دي اف ياك إذن وي. وكيبان. دونك غادي نكملوا هذيك لابي حنا هضرنا عليها مزيان دابا غادي نشوفو قلنا الانواع ديال لي ادريس كاين الا و بي و سي و دي و ال هضرنا عليهم هادو ولكن كاين عاوتاني انواع اخرين اللي هما ادريس بوبليك هاي ادريس بوبليك هي ادريس بريفي ثاني ادريس بريفي هي خاصة
ادريس خاصة، وادريس بيبليك هي كتقول عمومية عامة ولا عامة. كاين عاوتاني بيبليك وكاين بريفي. ما سميت منهم راه كاينين. بريفي يعني خاصة ولا خاصة. اش كتعني خاصة؟ يعني هذيك الادريس كتكون خاصة بك انت كتستعملها بحال كتقول بوحدك، كتستعملها بوحدك، ياك متبعين معايا؟ وي وادريس بيبليك كتعني بحال كتقول عمومية، يعني كلشي كيستعملها، يقدر يستعملها كلشي. دونك عندنا جوج انواع ديال لي زادريس. كاين بريفي يعني خص تستعملها غير انت، وكاين ادريس بيبليك. بحال دابا نتوما في الدار الا رحتو في الدار فاش كيعطيك الويفي واحد لادريس راه تكونوا كتشوفوا هذيك هي هذيك 192 حاجه، ياك؟ وي الا شفتو الا كنتو كتشوفوا الويفي اللي بس اللي كيعطيكم راه هي هذيك. ولكن فاش كتجي تخرج على الانترنت، فاش كتجي تخرج على الانترنت اتصالات المغرب واحد لادريس اخرى، واحد لادريس اخرى. هذيك لادريس اللي كتعطيك الاتصالات هي لادريس بيبليك، هي ديال الانترنت. متفقين؟ دونك هذيك اللي عندك انت هي البريفي، يعني خاصة بك ديال الدار. ولكن كتجي تخرج للانترنت كتعطي اتصالات واحد لادريس اخرى. شتو كيفاش؟ وي يعني هاد لي زادريس بيبليك كنستعملوهم بزاف في الانترنت ولا كنستعملو هاد البيبليك. وهاد البريفي كنستعملو في وسط يعني بحال الدار ولا لونطوبريز الشركة ولا حتى الشركات. في وسط الشركة كيستعملو بريفي خاصة، وفي الانترنت كيتبدل لهم لادريس. علاش كنديرو هادشي؟ على لا سيكوريتي، بحال الحماية، باش هداك اللي برا اللي في الانترنت ما يعرفش لادريس ديالي ديال الداخل، بحال اللي كنبدلوها. وكاين عاود كاين حوايج اخرين دونك غادي نهضروا عليهم من بعد. ولكن نتوما دابا اللي تقدروا تعرفوا بحال تبان لكم هي السيكوريتي. يعني بحال انت دابا في الدار كتكون عندك لادريس، ولكن الاتصالات كتبدلها لك باش ما بحال اللي كتقول باش ما يعرفوهاش الاخرين، باش ما يعرفوهاش الاخرين. والبابليك هي اللي يعني معايا. وي دونك كاين جوج انواع كما قلنا، البريفي والبيبليك، هادو خصكم تعقلوا عليهم. دابا كيفاش نعرف بان هو قال لنا يا ادريس بريفي، هادو هما لي زادريس بريفي. يعني من 10 000 حتى ل 10 255 255 255. الا كانت الادريس محصورة ما بين هادو راها بريفي، ولا ما بين 172 16 حتى ل 192 31 255 255 بريفي. وإلا كانت ما بين 192 190 00 حتى 192 190 255 255 حتى هي راه بريفي. يعني علاش عطينا هنا ثلاثة ديال لي بلاج؟ حيت وحدة كاينة في الكلاس إلا عقلتو، إلا جيت هنا الفوق، هاد الأولى، هاد لابلاج الأولى، هادي اللي بالزرق هنايا اللي درت عليها الزرق 10 حتى ل10 255 راه جاية هنايا في كلاس ياك؟ هاد الجوجة هاد 172 حتى لهنا كلاس بي، وهادي كلاس سي. يعني بحال كتقول هاد لي زادريس هادو اللي ما بين هاد 10 10 255 هادو بريفي وديال كلاس هادو البريفي ديال كلاس وهادو البريفي ديال كلاس بي، وهادو البريفي ديال كلاس سي. تبان معايا ياك؟ وي دونك 10 قلنا 10 كتنتمي لكلاس ولكن كلاس واش فيها غير 10؟ 10 فيها
من 1 حتى ل126. يعني من هذيك 1 حتى ل126 إلا حيدتي منها غير ال10 يعني ديك ال10 هي بريفي، وداكشي اللي بقى هو البوبليك. داكشي اللي بقى كيتسمى ادريس بوبليك. فهمتو كيفاش ياك؟ وي يعني دابا إلا كانت في 10 راه بريفي، إلا ما كانتش 10 إلا كانت 11 ولا كانت 2 3 ولا شي حاجة كتخالف 10 راه بوبليك. داكشي علاش ما عطاوناش هنا لي زادريس بوبليك، عطاونا غير لي زادريس بريفي لابلاج ديالهم. يعني اوتوماتيكمون إلا ما لقيتيش لادريس في هادشي اللي عطاوك راه ادريس بوبليك. يعني إلا ما لقيتيهاش هنايا راه ادريس بوبليك، وإلا لقيتيها هنايا راه ادريس بريفي. فهمتو كيفاش ياك؟ وي تاش بحال هاد 192 168 إلا لاحظتو هي اللي كنستعملو في الدار بزاف، حيت هي بريفي، هي اللي كنستعملو بزاف، يعني كلاس سي. دونك 192 168 دونك هي ادريس بريفي. تبان معايا ياك؟ وي اوكي اوكي سي بون. وي دونك لي زادريس بوبليك نعرفو لي زادريس بوبليك هما إلا ما لقيتيش شي حاجة أنا ادريس بوبليك اوتوماتيك. لي ديزيرتيس يقدر يعطيو l'écran. نعم. Ok, se baisse l'écran. اوكي يكون هما الاخرين ما كتبانش. لا تتبان كتبان حنا كتبان تتبان حنا. اوكي راه غير الكونيكسيون واقيلا باش ماشي مشكل. راني نونجستري حتى هاد الفيديو باش اللي ما حضرش شي حاجة يشوف. دونك عاود كاين واحد الانواع ديال اخرين. كاين عاود 127 كتشوفوها ياك؟ 127 كتبان لكم؟ 22 ها 127 كتبان؟ لا بي دي اف كيبان لكم؟ كيما كتبان لكم 127 اوكي اخ كتسمعني ياك؟ كتسمعني؟ وي فهمتنا. دابا 127 شفتو بي دي اف كيبان لكم 127 بالضبط؟ لا شنو والو واش كيبان لكم في البي دي اف؟ كيبان لنا ديريكتومون داك الطابلو. مبروكي ما كتخرج كاع التسلسل. صافي راه مبلوكي. واخا نعاود دابا لا دابا مشى كاع البي دي اف انا كيبان. واحد شويه غادي يبان لكم. عاود مازال ما كيبانش. نو دابا الو مازال. ها لا مازال. مازال. وي نشوف هنا واحد واش كاين شي خلو هادشي نشوفو واش كاين شي اكسرسيس نديرو.
كتسمعوني ياك كتسمعوني دابا وي كنسمع بوس. كتسمعوني دونك نحاولوا نعطيكم واحد لي زيكزرسيس ديروهم صافي نعاود نكملوا في القسم ياك غدا ياك غدا ان شاء الله غدا الجمعة ياك غدا ان شاء الله. اوكي دونك غادي نحاولوا نعطيكم واحد لي زيكزرسيس بعدا داكشي اللي قلت دابا حاليا قبيلات وي كلاس او بي او سي واخا دونك هنايا غادي نعطيكم واحد لي زيكزرسيس ديروهم في لاباج 64 قيدوا إلا عندكم شي ورقة باش ما تنساوش صراحة هذاك البي دي اف اللي عطيتكم داك 64 زيكزرسيس كاين داك اكزرسيس غديروه صافي صفحة لاباج 64 ايه لاباج 64 اكزرسيس الأول ياك هذاك الاكزرسيس الجوج ما غاديش ديروه حيت مازال ما درناش لادريس ماك اكزرسيس الجوج ما ديروهش صافي اكزرسيس الثالث غادي ديروه صافي اكزرسيس الثالث غادي باش ما نعطوش ديروه وسط 64 64 اكزرسيس ان اي 2 ياك لا اكزرسيس اكزرسيس ثلاثة الجوج ما ديروهش مازال ما غاديش تعرفوا ديروه والواحد اكزرسيس الأول والثالث ياك وي. صافي صافي. اكزرسيس الأول والثالث صافي بعدا ديرو هذا الاكزرسيس الأول والثالث باج 64 وصحوا غدا إن شاء الله نكملوا الكور صافي اوكي واخا ان شاء الله بوس. دابا الكونيكسيون ما ثقيلة شوية عندي المرة الجاية نحاول نقادها مزيان إن شاء الله باش ما يبقاش يكون عندنا المشكل ديالها حتى لابليكاسيون باش تخدم لي دابا مزيان المهم ما عليناش دونك حاولوا ديروا هادوك ليكزيرسيس باش تصحوا غدا إن شاء الله متفقين ان شاء الله بوس. ان شاء الله. اوكي دابا غادي يلا ايوا يعاونكم يلا